يا مفدي زكريا، يا العائلة الثورية، يا اللي كتبت قسما بدمك في الحبس على جال الحرية. بلادك وبلادي وبلادنا ما رجعتش نقية، الشعب اللي ضحيتو على جالو راه شابع ميزيرية. عمي مصطفى بن بولعيد ولادك كامل حابين يهربوا بعيد، كاين اللي راح ووصل وكاين اللي راه في قبر وكاين اللي كلاه البحر واللي بقى هنا ماهوش سعيد. اسمح لنا يلعب بي بالمهيدي، الظلم في بلادي خلى شحال من الانسان يحب يسوي سيدي، خلى شحال من المرأة تبكي وتقول ما بانش وليدي. يا مراد ديدوش لو كان غير ما رحتوش، عنا ازمة رجال يخصونا الفحوله اللي ما يخافوش، كي يكونوا على حق معاهم ربي ما يحبسوش، يطلعوا علام هذه البلاد بمال الدنيا ما يتباعوش. يا احمد زبانة الجزائر مازالها تتعرض للخيانه، يا سي الحواس ولادهم داروا كاع ال monde بالتحواس، والزوالي في نص الشهر شهريته تخلاص، المرفع يقول لك مانيش مهني والفقير يقول لك لاباس. في وقتكم كانت النية، في وقتنا سومة الدينار وسومة الراجل راهي ترخاص. يا عبان رمضان حابين نعيشوا بيناتكم دقيقة ونشوفوا قعدة زمان اللي تدور فيها القسرة على التضحية وحب الأوطان. كرهنا معيشة الذل، عاشوري بالذر والميزانية داتها رازات. يلعب بيت بالسيف في وقتكم انتوما تاني كنتو غير نفسي نفسي. لا لا مالا علاش ياكلوا حق الغلابة، شراو كامل الدنيا وكاين اللي ما عندوش لقمة فوق الطبسي. يا بحيرة جميلة، يا مريم سعدان، يا فضيلة، طريقكم للجنة كانت صعيبة وطويلة. تمنينا نفدو عليكم حب الوطن والأخلاق، انتوما مشيتو في طريق الحق ونص بناتنا اليوم يمشوا في طريق الرذيلة. يعني لا بوانت ارواح وخلي الجبهة تحكم على الحركة بالموت، اما ولادنا خوتنا كامل كلاهم الحوت، كاين اللي هبلوا كاين اللي قتلوهم بالدوت، كاين اللي راهو في الحبس كهدر الحق هذيك هي la faute. même انا نهدر même يزيروا عليا les menottes موطيني. تحيا الجزائر.